أنا الحقيقة أريدكم أن تتذكروا معي أمورا لو سمحتوا افضلوا فاكرينها واستحضروها طول ما احنا بنتكلم، لأنه مش هنقدر في كل خطوة نرجع إليها، لازم انتوا تكونوا فاكرينها. أولا، أن هذه الإحباطات لها رباعية، يعني 4 عناصر كما ذكرت لكم في اللقاء الماضي. لها رباعية، 4 عناصر فاتكة وقاتلة، أنواع. في إحباطات فكرية، وفي إحباطات نفسية، وفي إحباطات مادية، وفي إحباطات خاصة، يعني الإحباطات أنواع متعددة. فمثلا الفكر، ما أنا لو استطعت أني أصيب الفكرة هوقع اللي قدامي، لأنه تغيير الفكر ده أساس لتغيير السلوك. هو أنا بشتغل للإسلام قوي ليه؟ مؤمن بالله قوي وبشتغل بشدة ليه؟ لأني عارف أن الإسلام صح وصواب، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، لا سبيل. فأنا عندي ثقة لو أصبت هذه الفكرة بسهام فكرية من الشك، من الريبة، من التردد، خلاص يقع اللي قدامي، يقع تماما، يقع فورا. ولكنني إذا حققت قوة الفكرة وقوة الثقة وقوة العزيمة عليها، قوة اليقين بها، أنا محتاج طاقة إيمانية ضخمة لتحملني. لأنه في ناس كتير فكرتهم عن الإسلام صحيحة وممتازة، ولكن ليست عندهم طاقة إيمان تحملهم ولا تحمل فكرتهم، فتلاقيهم قاعدين واقعين. لأنه المسألة مش بالمخ، مش بالعقل. المسألة بالمخ بالعقل أهلا وسهلا، ولكنها تحتاج إنهاض الطاقة الروحية. لذلك إذا أنا أصبت الناس في إيمانهم وفي طاقتهم النفسية وخلتهم نفسيا غير واثقين في أنفسهم، وأصبتهم بمصايب نفسية وإحباطات نفسية، يقعوا خلاص. طيب، افرض إنسان فكرته واثق منها وطاقته الروحية قوية، ولكن الخبطات نزل عليه زي الصواعق، اخبط واضرب وكسر لحد ما خلاص هو كانت فكرته سليمة وطاقته سليمة، لكن تلقى من المصائب ما جعله ينحط ويقع. ولذلك لابد في منهج مواجهة الإحباطات أيضا، كما واجه إحباطات الفكر وكما واجه إحباطات النفس، يواجه إحباطات خطيرة اللي هي المصايب اللي بتقع. أنا فكرتي صحيحة وطاقتي الحمد لله يا مولانا، بقرأ في اليوم 3 أجزاء، أتلو 3 أجزاء من القرآن، ومن فضل الله أصوم يوما وأفطر يوما، أو بصوم الاثنين والخميس، ومن فضل الله ما فيش صلاة إلا في المسجد، ومن فضل الله حاجة جميلة جدا. لكن برغم قوة الفكرة وقوة الطاقة الروحية العبادية، كل ما اصحى الصبح الاقي مصيبة، ابني حصل له كذا، زوجتي حصل لها كذا، البيت حصل له كذا، فلسطين حصل لها كذا، كوسوفو حصل لها كذا، الشيشان حصل لها كذا، مصر حصل فيها كذا، تونس حصل فيها كذا، فرنسا حصل كذا للمسلمين، وانا مش قادر اعمل حاجة. الخبطات الشديدة كان لابد لمنهج الاسلام ان يراعي الفكر والطاقة النفسية ومواجهة هذه الصدمات. ثم أنا لو فكرتي سليمة ونفسيتي سليمة ومستعد أواجه العقبات، تبقى نقطة رابعة، وهي إن افرض أنا حي وقوي وطاقتي النفسية ضخمة وكل حاجة، هفضل بقى ملح على نار ساخن؟ ولا طب أعمل إيه؟ الطريق لازم يبين لي. ما هو أنا عندي قوة وعايز أجري، اديني بقى مضمار، اديني تراك زي ما بيسموه أجري فيه. إنما أنا عندي طاقة نفسية هائلة وأنت حابسني في أوضة، فمش قادر أجري، مش عارف أين الطريق. لذلك منهج الإسلام اللي هتكلم مع حضراتكم فيه في مواجهة الإحباطات يراعي هذه الرباعية، يراعي إحباطات الفكر والإحباطات النفسية
والإحباطات المترتبة على المصائب المنهمرة كالصواعق على المسلمين، والإحباطات المتمثلة في عدم وجود الطريق. احفظوا هذه الرباعية طول ما احنا بنتكلم، لأنه يا إخواني نحن لا نكلم الناس بأن يحبوا الله وخلاص، ولا يحبوا الإسلام وخلاص، هذا ركن ركين، لكن على بصيرة. هذه كلمة الإسلام. كلمة الإسلام: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. يعني ليست البصيرة عند الشيخ بينما المريد فاقد البصيرة، ليست البصيرة عند النبي بينما الأتباع يفقدون البصيرة، ليست البصيرة عند الشيخ المعلم بينما التلاميذ يفقدون البصيرة، لا، على بصيرة أنا ومن اتبعني. احنا الاثنين. البصيرة منهج. البصيرة مش يعني واحد نايم بالليل شاف رؤية فصحي يقول حي الله أكبر، لا، البصيرة منهج، البصيرة علم، البصيرة قرآن، البصيرة سنة، البصيرة دين، البصيرة دين. ولذلك احنا لما هنتكلم عن منهج الإسلام في مواجهة الإحباطات، لا نتكلم عن منهج الإسلام في مواجهة الإحباطات بوصفه منهجا دروشة، ولكن احنا بنلاحظ خريطة الإحباطات التي أشرت لحضراتكم إليها في الأسبوع الماضي، أنها هذه الرباعية. وأرجوكم لا تنسوا هذا ولا تهملوه، اكتبوه في ورقة كده لوحدها مستقلة، خليها جنبكم، إن 1 2 3 4، لأنه احنا بنتكلم لابد أن تفهموا احنا بنتكلم عن إيه.